نحرركم وعزة الذي لا إله إلا هو. شفتوا ما تقولوا توانسة ولاية جزائرية، والله سنحرركم وقسما عظما سنحرركم بإذن الله السميع العليم. وعلينا تحرير الجزائر، علينا تحرير يا مغاربة يرحم والديكم ويا توانسة، الشعب الجزائري الآن مرهون عند النظام. أي جزائري تشوفوه يسب راهو خاطيه مسكين، راهو يخاف من النظام، لأن العشرية السوداء يتذكرون الجزائريين كمية القتل. أنا كي نشوف جزائري يسب المغاربة ويسب التوانسة نقول قدر الله ما شاء فعل، خواف، يخاف من النظام، يخاف على روحه، وداير لك واحد يا ودي كيفاش حاط لي. انا نحب نعرف، ما عنديش couche انا، كيفاش انت حاط تصوير شنقريح، شنقريح الذي يقدس الانظمة الاوروبية هك، ورجل كبير مسن، رجل مسن، كيف تحييه تحية عسكرية؟ حي الشعب الجزائري الذي يعاني التهميش. بنية تحتية في الجزائر عبارة في الحرب العالمية الأولى، عبارة في الحرب العالمية الأولى البنية التحتية الجزائرية. روحوا الوهران، روحوا لتيبازا، روحوا l'Alger، روحوا القسنطينة، روحوا أي مكان في الجزائر، عبارة يا أخي عبارة في الحرب العالمية الأولى يا أخي. ومن بعد يجي يقول لي أنا احنا أمة ونحن خير أمة أخرجت للناس ونحن دولة ضاربة، وتتعاملون مع الروس وتتعاملون مع الأنظمة الاثنى عشرية، وبعد تجي تقولوا توانسة نساهم قحاب والمراركة نساهم قحاب. هاني أنا أنتقم منكم، أنا يا ودي راني نعرفكم، أنا راك تتكلموا مع منير التونسي، أنا نعرفكم يا جزائريين. ارجعوا إلى رشدكم واتقوا الله في أنفسكم. تحبوا التحرير، تحبوا تتحرروا بلادكم من الأنظمة الاستعمارية، تعالوا إلى كلمة سواء. ما تخافوش من النظام. أول حاجة تحبوا، أنا راني عندي نظام ثوري، أنا عندي أسلوب ثوري، ثوري، أنا ثورجي، أنا لا أخاف. أنا كان المغاربة يسبوني نسبهم غدوة، كان التوانسة يسبوني نسبهم غدوة، ولكن أنا الليبية يسبوني نسبهم. ولكن هاو الليبية par exemple ما سبوش التوانسة، الليبية جميع الليبيين طلعوا قالوا لا، تونس خط أحمر، لأن صار تجاوزات، حالات شاذة، ما همش الليبيين الكل، ولكن برهنوا لنا الجزائر الليبيين أنه شعب يحب التوانسة. برهنوا لنا، أعطونا البرهان والدليل اللي أنتم ما تحبونه. والله سنحرركم من النظام القمعي الذي يتحكم في الجزائر، نحرركم بإذن الله، والله نحرركم وعز جلال الله. أنا واحد أول.